مسويه نفسها نادرة، قاعدة تكنس يم راسي. تعوفيني دا انظف، ايش تردين مني؟ الجايفه اللي نايمة للظهاري، ما اعرف مين لفاك وجابك علي. اني حظي الاسود اللي جابني يمكم، ابنك جابني خدامه يمكم، اكنس وانظف واطبخ. ردت زوجة بنت اختي، بس انت ظليتي تقرين براسها حد ما لفلفتي واخذتي. دي يلا، على اساس مقعدين بقصر بن شعشوع، هن غرفة هالقدوتها ومقابله اربع حياطين. بنت الفقر لا تاخذوها، تجيب الفقر من بيت ابوها. هو اكو خصوصية؟ بقى بس تجين تنامين بنص ناني وابنك. يباوع على حلقك، ما يقدر يتحرك منا لهنا اذا ما يباوع عليك، مسويته مثل الخروف. حسرا ندخل علاقة للغرفة، بس عايزه تجيبين K9، ادري وين طابين للمطار. هاي ايش دا سواني صدق كذب؟ هي بالاول وبالاخير مثل بنتي. هاي ايش دا سوى اني؟ هاي بمثابة امي وباقي العمر كله عايشه وياها. خالة عود من تكملين وتفرغين، اكو هنا أنا شوية تراب نظفي. صار عمتي امري الامر.